الحقيقة هو النادي اتعود إن هو يجمع الجالية المصرية كل سنة والأشقاء الإماراتيين في دورة رمضانية لكرة القدم كل سنة، وكل سنة بيخصص رعاها إما لمستشفى سرطان الأطفال وإما لمؤسسة مجدي يعقوب لأبحاث القلب. وده طبعا يعني عمل بيجمع العمل الرياضي والخيري في نفس الوقت. وعشان كده احنا بنحس ان شهر رمضان شهر الخير، هو مدعاة لينا ان احنا نقوم بهذا العمل من كل عام. السنه دي الحقيقه اختلفت، يعني مش اختلفت انما تميزت الامور زي ما قلنا في المؤتمر الصحفي، انه هذا العام هو عام زايد الخير. وعشان كده احنا السنه دي احنا عملنا بنعمل البطوله دي احتفاء بعام زايد الخير وتخليد لذكراها العطره زي ما قلنا في المؤتمر، واطلقنا عليها بطوله زايد وتحت شعار مصر الامارات. والحقيقه فيها نخبه كبيره جدا من اللاعبين المصريين والاماراتيين من المنتخبين الحقيقه، والضيوف من مصر ومن الامارات. وكان يعني النهارده يعني هو كان بدايه الاعلان عن البطوله ان شاء الله، اللي هي هتبدا في 1 رمضان وتنتهي في 9 رمضان ان شاء الله من هذا العام. وطبعا احنا يعني برضو بننتهز الفرصه ان احنا نقول لكل الناس انه هذه الفعاليات بتثبت ان مصر والامارات هو شعب واحد، واحنا يعني الحقيقه كل عام يعني بنزداد قربا من الشعب الاماراتي، الشعب الاماراتي بيزداد قربا الينا. أنا شايف إن دي علاقة تاريخية مع مدى الظهر ممتدة، وإن شاء الله إلى ما لا نهاية. الشعبين شعبين شقيقين، دائما المصري في الإمارات دولته عايش فيها بكل راحة وحب، والإماراتي في مصر نفس الشعور بيعيش هناك بكل راحة وحب. ودائما وأبدا مع كل المصاعب اللي بتمر هتلاقي إن الشعبين بيحبوا بعض طبقا لتوجهات القيادة الرشيدة في الدولتين. في حب، في مودة، في رخاء بيننا جميعا. علشان كده ده توج ان في طبقا للعلاقات الجميله ديت ان يكون في بطوله بتجمع الشعبين ببعض، وهي بطوله عام زايد بتحمل اسم رحمه المغفور اليه الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان، الوالد المؤسس دوله الامارات العربيه، حكيم العرب، واللي بيحمل في طيات قلوب المصريين جميعا حب مفتوح، يعني ما نقدرش نحدد له اي ليميت طبعا. مجلس الامارات لتنميه علاقات العمل يرأسه حقيقه دكتور عبد الله سالم الوحشي. الدكتور عبد الله سالم الوحشي من الشخصيات المحبه جدا لمصر، وبيسعى لاي عمل له اعمال خيريه عديده تخص المصريين والجاليه المصريه، بيهتم بيهم اهتمام خاص. وهو راجل بيرعى الرياضات بشكل عام. فلما جت الفكره واتعرضت علينا كنا سعداء اولا لان مظله جميله ان نادي جمهوريه مصر العربيه في ابو ظبي، شيء طبعا قوي جدا، ارتباط دولي. احنا كمؤسسه وطنيه هنا بالدوله لنا من دواعي الفخر والشرف ان نتشرف ان احنا نكون موجودين في عمل زي كده، وخصوصا انه في عمل خير ويحمل اسم زايد الخير، ومقدم اعماله لمؤسسه خير، مؤسسه دكتور مجدي يعقوب. فجميع المعطيات والعوامل المحيطه والبيئه المحيطه تدعمنا وتجعلنا ان احنا لازم نكون طرف، لانه شرف نتشرف بيه جميعا نكون موجودين في العمل. طبعا دي البطولة الخامسة الخيرية اللي احنا بنعملها وتعودنا عليها. طبعا هناك دعم كبير من دولة الإمارات العربية الشقيقة اللي دايما بتلم المصريين وجميع الجاليات، واللي عاش في الإمارات ما حسش ان هو في غربة. يعني احنا الناس بتحسدنا في مصر ان احنا متغربين في الإمارات لان هي ما تعتبرش غربة. وطبعا البطولة تبدأ يوم 1 رمضان وتنتهي يوم 9 رمضان. وعملنا أول مبادرة إن يكون في إطعام صائم أو إفطار صائم، ده صدقة جارية على روح المغفور له بإذن الله الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان. واحنا طبعا بنعمل المبادرة دي وعايزين كل الشعوب العربية، كل اللي عايشين على دولة الإمارات وعايشين في خير دولة الإمارات يعملوا المبادرة دي زينا في كل أنحاء الإمارات.
وطبعا بشكر انا النهارده الناس اللي حضرت النهارده، اللجنه المنظمه وكل كباتن الفرق المشاركه. طبعا الحمد لله النهارده اكتمل عدد الفرق 30. طبعا البطوله هتبقى 32 فرقه، احنا لسه ما اعلناش، والحمد لله طبعا في اقبال شديد لان العمل خيري وباسم الشيخ زايد عليه رحمه الله. وطبعا احنا بنشكر كل الضيوف وكل الرعاة وكل اللي من ساهم على العمل الخيري، وبشكر وبخص بالذكر طبعا قناه ابو ظبي الرياضيه ونجوم ابو ظبي الرياضيه اللي وصلونا النهارده وشرفونا، كابتن خالد بيومي، الدكتور عماد يوسف، كابتن زبير بيه، كل الناس اللي شرفتنا النهارده، وشكرا كتير لكم، وكل عام وحضراتكم بخير، ورمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله. بنتشرف لإقامة البطولة المرة الخامسة على التوالي في أرض دولة الإمارات العربية المتحدة، اللي بتتيح لينا الفرصة اللي احنا نقدم عمل خيري لمستشفى مجدي يعقوب في جمهورية مصر العربية. قد ايه العمل ده عمل ألفة وتلاحم بين كل أطياف الشعب هنا في دولة الإمارات العربية المتحدة. احنا سعيدين جدا ان الحدث ده بيقام على أرض دولة الإمارات. كل القائمين على العمل في عمل الخير لمستشفى مجدي يعقوب احنا بنشكرهم، وان شاء الله بنوعد كل الجماهير اللي هتبقى متواجده في دوله الامارات ان هيبقى في مفاجآت كبيره جدا في البطوله زي ما تعودنا كل سنه. في نجوم كبيره هتبقى موجوده حاضره، في ضيوف هتحضر في المباريات الافتتاحيه والمباريات الختاميه. ان شاء الله المباراه الاستعراضيه اللي هتقام بين فريقين من قدام اللعيبه منتخب مصر ومنتخب الامارات، ان شاء الله يبقى في مفاجآت كويسه باذن الله في البطوله دي، وبنتمنى دايما التوفيق والنجاح احنا مشاركين هنا في بطولة زايد كرعاة في البطولة، ولينا فريق في البطولة. طبعا احنا سبب مشاركتنا ان هي تحت لصالح مستشفى مجدي يعقوب في أسوان اللي بتعالج اخواننا في الصعيد، فاحنا جينا علشان خاطر ندعم البطولة بحيث ان هي عائدة رايح للمستشفى بتاعت اخواننا بتاعت مجدي يعقوب اللي في الصعيد. ده شيء وطني، واحنا جايين عشان نأدي دورنا الوطني والخيري والإنساني. اليوم بافتتاح بطولة عام زايد الخير. طبعا هذه البطولة عادة أصبحت كل عام في شهر رمضان الفضيل، ولكن هذه السنة تتميز بعام زايد، وعام زايد اسم كبير، وزايد الخير لا زال خالد وموجود في الشعوب، والجالية المصرية دائما مبادرة ودائما متواجدة ودائما مع الشعب الإماراتي قلبا وقالب. سعدنا بالحضور هذا وتشرفنا. طبعا الترابط ما بين الشعب الإماراتي والشعب المصري لا يعتبرون شعبين بل شعب واحد. البطولة هذه بإذن الله أنها تستمر أعوام وأعوام، لأن نحن والجالية المصرية نحن ما نعتبرها جالية، نعتبرهم شعب إماراتي متواجد في بلده وليس بغريب بل هو مواطن في هذا البلد. استمرارية جميع المناسبات، مشاركتهم في جميع الاحتفالات، مشاركتهم معنا في ميدان المعركة، وأيضا معنا في ميادين الخير، وهذا ليس بغريب على الشعب المصري، فهو شعب أصيل وشعب غني عن التعريف. نجاح البطولة اليوم في السنة الخامسة تحت عام زايد للخير ودعم للمستشفى مجدي يعقوب في مصر، توحيد الترابط بين الدولتين جمهورية مصر العربية ودولة الإمارات المتحدة. تتشرف الخليج العربي للاستثمار برعاية هذه البطولة في سنة الخامسة، وهذا شرف لنا في الشركة في عام زايد الخير وتحت ترابط بين الدولتين جمهورية مصر العربية ودولة الإمارات العربية المتحدة.
بالنسبة للنادي المصري، البطولة اللي احنا مزمع إقامتها حاليا، بنحاول ان بأنشطة النادي المصري نعكس صورة التعاون بين الشعب المصري والإماراتي وعمق العلاقة بين الشعب المصري والإماراتي التاريخية والحديثة وإلى ما لا نهاية إن شاء الله. البطولة بطولة في حد ذاتها بتجمع بين الإخوة المصريين، هي مش بطولة رمضانية على الإخوة المصريين فقط، لا، هي بطولة مشتركة لجميع الجنسيات المصرية والغير مصرية والإماراتية لزيادة الالتحام والتواصل بين كافة الجاليات العربية المقيمة على أرض الإمارات.